الاخوان، صباح النور. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ رمضان كريم للجميع. في هذا الفيديو صراحة ما كنتش معول نديرو، انما اضطريت انني نديرو بحكم بزاف ديال الفيديوهات وبزاف ديال المغالطات اللي كنشوف كيتبارطاجاو في الانترنت، اللي الضحية الاول والاخير غادي يكون هو المواطن المغربي اللي كيصدق المؤثرين اللي كيكونوا كيبارطاجيو الفيديوهات في السوشيال ميديا. بطبيعة الحال الموضوع غادي نتكلم على اعفاء المغاربة من فيزا المانيا، بحكم تلاقى وزير الخارجية الالباني مع وزير الخارجية المغربي ناصر بوريطه، مما ادى الى اتفاق عن الغاء او اعفاء مواطني البلدين من فيزا الدخول للاراضي المغربية، وكذلك المواطنين المغاربة باش يدخلوا للاراضي الالبانيه. بطبيعة الحال كيف ما كنعرفوا انه البانيا نقطة حساسة في اوروبا او لا في الطريق باش انك تدخل للاتحاد الاوروبي، بحكم البانيا مازال ما انضمتش، وانما ممكن تنضم للاتحاد الاوروبي في الايام المقبلة او لا في الشهور المقبلة. فالاخبار اللي كتقول باللي راه رسميا تم اعفاء المغاربة من فيزا البانيا، هذا خبر غير صحيح. واللي مشى تفرج في الفيديو ديال اللقاء اللي كان بين ناصر بوريطه ووزير خارجية البانيا غادي يفهم باللي هذا اتفاق شكله شكل كازاخستان فاش دارت الاتفاق ديال الاعفاء المغاربة من الفيزا، كان ضرب شي 5 شهور ولا 6 شهور عاد غادي يبدا سليم المفعول. من هاد الشهر هذا مارس عاد غادي يمكن المغاربة انهم يدخلوا لكازاخستان بدون فيزا. هذا شكله شكل البانيا اللي كيقولوا ربما في نهاية السنة عاد ممكن انهم يحيدوا الفيزا على المواطنين المغاربة، وربما ممكن تكون شروط، بحيث البانيا نقطة كما قلنا نقطة حساسة في الطريق ديال الاتحاد الاوروبي، فما غاديش دير داك الاعفاء الشامل. ربما ممكن يكونوا شروط، ممكن يعني غادي يديروا شروط على المغاربة اللي غادي يمكن يبغيو يدخلوا الاراضي الالبانيه. فالاخوان ما بغيتش انا الناس يوقع لهم مشكل كما وقع لهم في الصين فاش بارطاجا الخبر ديال الاعفاء، الناس جرات باش انا تقطع البي ديال الطيارة، وكذلك كازاخستان كيمشيو حتى للمطار وكيرجعوا. هادي هما الحوايج اللي ما كنبغيش بنادم يطيح فيهم. فالاخوان شوية الصبر، شوية التريث، بما تم الاعفاء، مما تم الاتفاق على هذا الاتفاق اللي دار المغرب مع البانيا، تيدوز في المرحلة ديال الموافقة، يوافقوا عليه وتكون الاعفاء النهائي ديال المواطنين المغاربة من دخول البانيا بدون فيزا. طلعوا.